السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. Toujours معاكم كوكي coiffure et esthétique. اليوم راح ندير لكم واحد الشينيون، يعني طلبته مني متابعه يعني وفيه، يعني وكان عندها مشكل. دوك نقول لكم المشكل وين كان، يعني بغات تخدمه، يعني هي تسريحه بالشبكات، هي تسريحه 3D بالشبكات، يعني ما غاديش نورقوها ب la laque. دوك نفهمكم علاه. هي راحت شرات نوعية postiche من هذاك اللي يزلج، ما شراتش من داك اللي فيه ال gaufrier تاع 3D spécial، parce que هو يحب تاع 3D. D'accord les filles، يكون في علمكم باللي ماشي اي postiche تخدموا به ويشد لكم في الشبكه، الا يكون داك الشعر اللي نوعيته احرش. وثاني دوك نوريكم نوع الشبكة، هي ثاني شرات الشبكة ماشي اللي لازمه، parce que الشبكة ثاني البنات تلعب دور، ماشي اي شبكة. Donc تشوفوا كيما راكم تشوفوا، يعني راح ندير لكم بطريقة يعني سريعة وسهلة، يعني باش ما تكرهوش. Comme d'habitude لاستيك والمساك، يعني المتابعات لاستيك هذا ماشي مزير، المتابعات يعني راهم عارفيني شاني موالفه ندير وش مانيش موالفه ندير. Donc كيما راكم تشوفوا مصتش لاستيكات، والله ما على بالي وين راهم. المهم انا نوريكم يعني الطريقة المعتادة تاع كيفاش نزير لاستيك وال chignon. Donc كيما راكم تشوفوا ها هي لكم الطريقة. واش ندير من بعد les filles، comme d'habitude ندير هذا منا وهذا منا، على واش البنات؟ باش ما تتحركليش la touffe، ما تبوجيليش la touffe، يعني تكونوا ذكيات ديروها كاع في الاربع جهات، منا aussi منا، باه تزيد تزير لكم الشعر، تضمنوا بلي شعر ما يبوجيش. Donc comme d'habitude la touffe، يعني من الاحسن كيما قلت لكم toujours essayez ديروا touffe بيضاء، une touffe بيضاء. ها هي ليكم touffe بيضاء. على واش؟ Parce que انا ما عنديش، مش disponible، باش الالوان ما يبقاوش يبانوا لكم، يعني الاسود يكون في الاسود، الابيض في الابيض، يعني كل واحد زبونه ديروا لها la touffe حسب شعرها، وإلا ما كانش معليش للضرورة احكام، غطوا لها بالشعر. ها هي لكم، هي في الحق la touffe في la fin تتغطى، ما تخافوش. كيما راكم تشوفوا، يعني واسفه على الانقطاع الايام اللي فاتوا، ما كانش عندي الانترنت وكان عندي بزاف شغالات، يعني ما كنتش هنايا، يعني والفتوني دائما كل يوم جديد، ومن بعد قاطعت عليكم. سمحوا لي المتابعات، وشكرا المتابعات اللي vraiment سقساو عليا، كوكي براكي، الله يحفظكم الشيرات، والله يخليكم ليا ان شاء الله. Donc كيما راكم تشوفوا يعني وزعوا ب le peigne، انا نخدم لكم يعني باه تشوفوا الفكرة كيفاه غادي تكون. Donc كيما راكم تشوفوا اش راح ندير انايا، هذه نتوما تبغوا تبومبوها بومبوها، انا ما راح نبومبيها ما والو، parce que déjà الشعر راه فيه ال gaufrier، فيه le volume. اش راح ندير هنايا هكا وراح نزير كيما راكم تشوفوا، يعني بطريقة يعني سهلة وسريعة. يعني والمبتدئات يعني ننصحكم انكم تتفرجوا الفيديو كامل، ماشي تتفرجوا غير شوية شوية شوية، يعني كل حاجة فيها سر، يعني كل دقيقة ولا ثانية فيها سر، فيها astuce ترفديها، يعني باش ما تبحر لكمش. Donc شنو راح ندير، انا راح ندوب لي المساسي parce que راه الشعر gaufrier يغبني. وكاين اللي سقساوني على coiffure 3D ما كاينش coiffure 3D ما فيهاش ال gaufrier، ما تطلعلكش الشعرة، ما تحكميش فيها. دوك نوريكم نوع الشبكة اللي تخدموا به les filles. دوك تشوفوا بالنسبة لانواع الشبكة، دوك نوريكم. شوف هادو اللي خدمت بهم ديك الطفلة، شوفوا عينيهم كيفاه دايرين، عينيهم كبار، هادو يغبنوكم، هادو تلموا بيهم في la fin كي تكوني coiffure، je suis d'accord. بصح كي تخدموا حبه بحبه خدموا بهادو. ها كاين هادو le marron clair، كاين فيهم الالوان ما يبانوش كاع البنات، قادرين في la fin ديروهم ما يبانوش. وكاين في الاسود، دوك نوريكم ها هم في الاسود. ها ثاني هادو يا اختي الكريمة اللي كونتاكتاتني، هادو هما الفيليات يديروا 2000 فرنك. ها هم هادي اللي كونتاكتاتني عليهم الاخت في الفيسبوك، وعدتها اني ندير لها فيديو ونفهمها، وقالت لي اختي عيت ندير في la laque وما ما زعما ما شدتليش la coiffure. قلت لها بلا ما ديري la laque، بشرط يكون دوك نوريكم ثاني في la fin النوع تاع ال postiche، يعني كيفاه يكون. راكم تسمعوا فيا البنات، نوع ال postiche ولا نوع الشعرة، ولا يكون الشعر مقفري ولا ما كانش مقفري تقبضوا البنات. انا ما غاديش نوريكم كيفاه تقبضوا الشعر كيما هكا في البوبيه، وماشي في البوبيه في بنادم، وتكريبوه يولي حرش، وتعاودوا تسلكوه. باش علاش البنات؟ باه تتحكموا فيه، فهمتوني؟ يعني باه يعطيكم ال volume. شوفوا انا شراح ندير، شوفوا هنا déjà راه فيه ال gaufrier، شوفوا كي يكون فيه ال gaufrier، شوفوا تتحكموا فيه، راكم تشوفوا كي تكون الشعرة ثقيلة حرشه تتحكموا فيها. انا راه عندي شعر بزاف، شراح ندير؟ راح نزيد كيما راكم تشوفوا. وهاد la coiffure hop désolée. هاد la coiffure، la même coiffure البنات، هذه تقدروا ديروها يعني بال postiche، d'accord. ها هي ليكم، انا شرح ندير، شوفوا ها هي ليكم. نبدا نعمر يعني المكان اللي هنايا في الوسط. ها هي ليكم، ها يعني وانا نحكم في الشعر وفي ال في ال في ال في ال سموها لي البنات، استناو تشوفوا، دوروا كيما هكا. يعني شوية راني نخصب، يعني عندي شغالات، يعني غير كي وعدت الاخت باللي ندير لها فيديو. استناو تشوفوا، هنا aussi خاص يكون هذا المساك، يعني باه يفيكسي هنا، الاحسن يكون هنا هاك شغل نخيط كيما راكم تشوفوا. ها donc désolée les filles، désolée على الانقطاع تاع الفيديو parce que طاح لي le ring light، راه فيه مشكل. شوفوا الشعرة نرفدها كامل بها بال filet، شوفوا يعني، ونحاول اني نثبتها من التحت كيما راكم تشوفوا. ها يعني بشوية بشوية وانتم تمشوا ال filet. ها نتوما تتحكموا les filles، نتوما تتحكموا. هنا راح نزيد مسك باش ما تغبنيش كيما راكم تشوفوا. donc شوفوا تبغوا ديروهم des vagues هاملين مستفين، نتوما اللي تتحكموا. ها هي وينه هنا كيما هذه، استناو تشوفوا نسقم الشبكة. يعني نتوما اللي تتحكموا في الشعرة، ماشي هي اللي تحكم فيكم. يعني ال mouvement اللي عجبكم ديروه. راكم تشوفوا البنات، ها هو ليكم. هنا راح نزيد ايضا مساك ومن بعد نزيد نسقم نفيكسي ومن بعد نسقم، يعني عادي مبتدئة ماشي مبتدئة. يعني هذه قلت لكم مش علوم دقيقة comme d'habitude. ها هي ليكم هنا من بعد. ها هنايا خاصها تزيد تفيكسا باش ما تطلعليش. ها هي ليكم les filles، ها هي وينه، ها هي ليكم. وانتم تتحكموا، يعني تبغوا تزيدوا تورقوها، تبغوا كيما حبيتوا. يعني كي تبغوا تزيدوا. انا حبيتها تكون هاك، يعني déjà راهي هاك. Très bien très bien très bien. يعني كاين ديك الموجه اللي راني حبتها. اش راح نزيد ندير انا؟ راح نزيد نحكم هادي هنايا شوية ونزيد نورقها. شوفوا نتوما تحكموا في التوريق. ها شوفوا انا اش راح ندير، هادي نخبيها هنايا باش المساك ما يبانش. يعني الحفافه اللي تخلي المساسي كيبانو ماشي حفافه وماشي محترفه، d'accord. هذه باه تكون في علمكم، d'accord très bien. ها هي ليكم، يعني بالشبكه ماهيش تبان الشبكة، يعني كاين شبكات كلاغ على هذا. انا المهم بغيت نوريكم النموذج يعني تاع الاخت اللي بعثت لي واش حبت. ها هو ليكم. وشكرا ثاني على التلميذات تاوعي، يعني اللي داروا الموديل هذا، يعني ونجحوا فيه وصوروه لي وعطاوه لي في الفيسبوك. يعني ما شاء الله عليكم، وان شاء الله توصلوا لبعيد وتروحوا لبعيد وتنجحوا يعني في حياتكم، يعني وفي ال domaine هذا. Donc باش ما تتحلش نزيد نفيكسيها هنايا. ها هي ليكم. يعني هاد المساسيك من بعد كي تفينوا قادرين كاع تنحوهم. شوفوا البنات، شوفوا تعمروا. يعني خطرات عباكم يكون شعر خفيف تحتاجوا تزيدوا ال postiche، بصح شاهي كي تزيدوا ال postiche زيدوه يعني من la même qualité ولا la même couleur كيما راكم تشوفوا. شنو راني ندير؟ يعني راني نلحق هنايا في الشبكة وهنايا راني نزير. J'espère راهي تبان في الكاميرا. يعني كاين اللي يقولوا لي الكاميرا ماشي واضحة، انا كي نصور تكون واضحة، بصح من بعد في التنزيل يعني كي تتنزل على اليوتيوب تتنزل يعني ماشي واضحة، يعني ماشي بيديه، يعني هما ينزلوها بهذيك الطريقة. مانيش عارفه علاه، مشكل في la connexion ولا مانيش عارف. Donc كيما راكم تلاحظوا البنات، شوفوا واش راح ندير. راح نزيد نعمر هاد le vide اللي هنايا. شوفوا ما عجبنيش انا le vide، ما نبغيش le vide. Donc هنا تقدروا تزيدوا un postiche. شوفوا يعني. نروحوا عليها بشوية، يعني ما يعني اسموهم les vagues، اسموهم les zestes، سموهم كيما حبيتو، تحطوهم نتوما كيما حبيتو. قادرين ديروا حتى على شكل ورده، وان شاء الله الا كانت كاينه يعني فرصة كنت قاعدة والله ندير لكم تاع الورده، يعني غادي يعجبكم بالبزاف وتولوا تخدموه بالبزاف. donc كيما راكم تشوفوا هذه باه نبقى نفيكسيها هنا. ها شوفوا يعني، ها شوفوا كيف عمرت داك le vide، يعني نعوجها كيما حبيت انا، نتحكم في les vagues. يعني ها مليكم، ها هذه ثاني نقدر نزيد ندير لها هاك، هذه هاك، يعني نتوما هنا السيدات اللي تتحكموا. شوفوا يعني واش قلت لكم، الحفافه اللي تخلي المساسي كيبانو انا ما نستعرفش بها، ماهيش حفافه محترفه. donc ها هي ليكم البنات، معليش نخليها غير كيما هكا وراهي عجبتني. هذه نطلعها لهنايا يعني باه يكون كاين تساوي، ومن بعد نغطيها بالاكسسوارات. يعني هنا le défaut هذا نغطيه بالاكسسوارات، هنا الله غالب المساسي كيبانو بصح انا نخبيهم بالاكسسوارات. donc كيما راكم تشوفوا يعني درت لكم نموذج بسيط. راح نزيد نعمر هنايا كيما راكم تشوفوا، نفيكسي اول حاجة، يعني نوريكم نموذج يعني la mèche نتوما تحكموا فيها. يعني الامام ساهل انكم تخدموه توندولوه، يعني ديروا واش يعجبكم، mais الصح الصح الصعب يعني في ال mouvement في la coiffure كيفاش ديروها. donc كيما راكم تشوفوا انا باه نجيب هذه لهنايا، شوفوا البنات ماشي سهلة. donc شنو راح ندير، يعني راح نفيكسيها le maximum. donc راح ندير لي فيه، راح نجيب شبكة، يعني وحسبوها حسبوها 1.5 مليون هاد la coiffure، 1,5 million les filles، parce que مخاسرين عليها الشبكة. نتوما الشبكة باه تصيبوها تصيبوا la couleur postiche حسبوها حتى 1,8 million، parce que كاين اللي يسقسوني على الاسعار. postiche ثاني الا كنتو تشروه رخيص راكم تشروه غالي، كاين اللي تحتاج حتى deux postiches الا كان شعرها vide. donc راح نركب هنايا ندور، الا ما كنتش تشوفوا راح ندور، j'espère غير ما طيرليش. شوفوا وتكريبوه، هاني قلت لكم انا ال poupée راه فيها ال gaufré، sinon ديروا لها ال gaufré باه يعطيكم ال volume، ما تحتاجوش كاع ال postiche الشيرات. donc انا شنو راح ندير، شوفوا شنو راح ندير، نعمر. انا jamais نخلي le vide، انا وين ما نصيب ال vide نغلقو. donc هذا هو يعني la coiffure، قلت لكم ماهيش علوم دقيقة، يعني نتوما تحكموا، يعني ماشي هي تحكم. ها هي ليكم، اصبروا تشوفوا البنات، و toujours وجدوا المساسيك باش ما تغبنوش. يعني وكاين قلت لكم الشبكات اللي ما يبانوش. ها هي ليكم la coiffure. يعني وهنا هذه خاصها تدخل هكا، قلت لكم المساسيك اللي ما يبانوش، ها نتوما تتحكموا. يعني هذه j'espère مانيش نبان في الكاميرا برك. ها شوف هذه يعني غيب وخفيف برك، ها يعني j'espère راهي تبان. donc راح شندير، راح نجيب ال côté الاخر، j'espère ما يطيرليش غير le support، راح باغي يطير نزير ونولي. donc شنو راح ندير les filles كيما درت من هي، وراني قلت لكم انا نحوس نوريكم les mouvements la mèche، ديروها بالطريقة اللي تساعدكم واللي تعجبكم. ندير، راح نجيب شبكه، يعني وكاين قلت لكم الشبكات يعني في الكلاخ على هكا كاع، يعني دراهمكم نتوما ودراهمكم. شوفوا البنات راح نزيد يعني نزير الشبكة، شوفوا نديرها هاك هاك، راح نلمها من تحت. شوفوا راح نغطي هذاك le défaut تاع المساك، يعني شا قلت لكم عينكم ميزانكم. انا عادكش راني غاصبه البنات، غير كي وعات الطفلة قلت والله ندير لها le mouvement parce que عطيتها كلمة. شوفوا راني نوريكم. نتوما تتحكموا، اللي قلت لكم تخافوش. يعني وين ما كاين فراغ عمرو، ها يعني وديروا ال mouvement اللي يعجبكم، تبغوا تاع الورده نديرها لكم تاع الورده من بعد ماشي مشكل. يعني ها شوفوا راني عمرت داك الفراغ وراح نزيد نعمر هنا. اش راح ندير؟ انا نكره كي يكون يبقى تبالي la touffes بالذات الا كانت كحلة، ما نحبش الالوان، وقلت لكم ما تخلوش مساسك يبان. ها هي ليكم، ها هي تجبدوها تتحكموا، ما طيرش هذه بلا garantie، تتصدر العروسة يعني ما تتصدرش. دوك نزيد نوريكم كيف نزيد ال postiche، بصح ما عنديش postiche حتى لتما كاينه عندي من الاملس، ما عنديش الابيض لا، يعني باه تشوفوا le modèle على الاقل وريت لكم ال modèle. Donc postiche ما عنديش في ها وين ال qualité اللي قلت لكم ما تشروش، هذا ليبري و lisse ما تشروش، ما تطيقوش تتحكموا فيه parce que lisse ما تتحكموش فيه. دوك نوريكم اللي تتحكموا فيه بصح ب couleur واحدة اخرى البنات. ها هو ليكم يجي احرش، راه باين باللي حرش وفيه ال gaufrier، يدير 45000، انا راني مقصاتو. شوفوا ها يجي احرش، راح نوريكم كيف تخدموا بها، يجي احرش. Donc كيما راكم تشوفوا يعني انا هادو خدمت بهم للعرايس ويا حسراه وراهم عايشين وردوهم لي ويا حسراه. بعد نوريكم بزاف les modèles تاع les coiffures بال postiche. شوفوا واش راح ندير، يعني سمحوا لي على اللون، يعني اللي ماشي من نفس اللون، mais انا باه نوريكم ونكمل لكم le modèle وتشوفوا باللي صح، يعني ال postiche يلعب دور كبير. Donc ها هو ليكم، قادرة عروسه مش قادرة la mèche ديروها coiffure بال postiche فيه la mèche، يعني تكونوا ذكيات. ها هي ليكم، ها هو ليكم ال postiche، ها تلموه يعني، وإلا كان ما كانش postiche حرش ما غاديش تطلع لكم la coiffure. Donc ها هو ليكم، انا راح نلم الشبكة هنايا à peine. شوفوا ال mouvement، شوفوا يعني نتوما تتحكموا يعني هنايا وما راحش معمره. شوفوا من الاحسن ديروا مساسك المغلوقين ماشي مفتوحين، هي تزير لكم تظنوا بلي ما يتحلش. لا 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 ما تحتاج والو، لا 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 حاجة واحدة اخرى. شوف ويعني هنا شوية ال postiche راه خفيف، يعني مادام يكون chargé مادام les vagues يطلعوا لكم. على قلت لكم gaufrier شعره، الا احتاجت gaufrier غوفريوه. ها هي ليكم، ها هو ليكم الموديل اللي فيه. استنى تشوفوا، يعني نزيد نفيكسيها هنا باش ما تتحركش. ها هي ليكم، ها دوك les vagues، ها نتوما تتحكموا فيهم، نتوما اطلعوه. يعني كي تحسوها باللي هبطت ولا ما تحكمتوش فيها حلوا وعاودوا. ها هم ليكم. يعني انا اش باغي ندير، انا راني نزيد نلحق لهنا على هنا فيه باه نعمر le vide كيما راكم تشوفوا. تقدروا تزيدوا ال post-it حتى للجهة وتعمروا. انا ما نبغيش يكون سطر واحد، يعني ما نحبش ديك la démarcation. شوفوا صبري تشوفوا هنا شوية ال post-it شوية طويل، mais ها هو ليكم. يعني من الاحسن تكونوا موجدين المساسيك، موجدين كلش باش ما تتغبنوش، غير تبلاصو. شوف راكم تشوفوا كي راني نوجد، ها بلا la laque، ها نتوما تتحكموا. ها ها هنا نزيد نزيرها، ها انا نحكم فيها ماشي هي تحكم فيا شعره هنا. شوف ها هو ليكم الموديل، يعني بالشبكه بال post-it. وهنا ال post-it.